قليلا فقط أمسكت بك. ووهو، كانت قيادة رائعة. شكرا لك يا برودي. قد تكون أسرعت الحكم. هذا طيار قوي جدا. سنسقط. ها أنتما، أمسكتكما. نعم سويفت. واو، التقاط رائع، فريق رائع، لكن علينا الوصول إلى هناك وإصلاح السد وبسرعة. عمل رائع يا أمي، لكن كيف سيوضع في السد بدون أن نفعل مثل أبي؟ لا تقلق، أعرف الطالب المناسب للقيام بذلك. كاكادورودو. جاهز يا سويفت؟ عندما تجهز أنت. حسناً يا بيني، اسحبي قارب. كان ذلك رائعاً. هبوط رائع، لقد نجحنا يا رفاق. ووهو، هذا عمل توب وينج الجماعي. عمل رائع يا طلاب. لا يمكن شكركم بما يكفي، لكن سنحاول. سبيدي، هل تأتون جميعا إلى الكوخ مساء اليوم؟ نعم، سيصنع وولي شطائره الشهيرة. إنهما موافقان. أفضل عطلة على الإطلاق بفضل فريق توب وينج. وبفضلك أنت ووالدتك. من دون مساعدتكما كان السد سيتحطم ويجرف الكوخ. الآن من يريد المزيد من الشطائر؟